مساء الخير عليكم، ان شاء الله راكم لاباس. اليوم راني رايحه ندير لكم سينامون رولز دي بريوش على كانيل. هاد زوج اسماوات اللي ما نعرفش حاجه واحده اخرى. نديرو نص بسكر اي كريم من الفوق والنص كراميل. الوغ اللي راهم يديروا الريجيم جو سوي ديزولي، ماشي حاجه تقدروا تاكلوها. هادو باش يجوكم ملاح لازم تعطيو لهم الوقت، خليوهم يخمروا في غردهم، خليوهم يطلعوا لا بروميير فوا بيان، بعد كي تقطعوهم زيدوا خليوهم يخمروا في غردهم باش يجوا خفاف لداخل. هذا ما كان سي لو سول سكري. الوغ تبعوني. شوفوا نعطيكم المقادير بالكيسان باش يجوكم ساهلين. عندنا كاس حليب، الكاس اللي تعبروا به الحليب عبروا به كلش. كاس حليب، 4 كاس زبدة، 4 كاس زبدة. عندنا 4 كاس سكر، 2 حبات بيض، 2 مغارف ونص خميرة تاع الخبز، ومغرفة قهوة، ملح. بهاد الكاس، بهاد العبر، بهاد الكاس عبرت 4 كيسان فرينة. بسم الله. نديرو هذاك الحليب لداخل، راهو تياد. نديرو له 2 مغارف قهوة ونص تاع الخميرة، ونديرو له 4 كاس تاع السكر. نحركو شويه، نخليوها 10 دقائق. نجازو 10 دقائق. نجو لهنا نكسرو 2 حبات بيض داخل، ونديرو 4 كاس تاع زبده دايبه، ومغرفه قهوه تاع الملح. هنايا نستعمل ستاند ميكسر. نحطو الفرينه، نسيو نخلو نص كاس. الوغ هنا نحبسو لاباط، راهي مازالها تتلاصق. هنا نحبسو. دوكا واش نديرو؟ نجيبو هذاك النص اللي خليناه نديروه هنا، ونجيبو لاباط تاعنا ونحطوها لداخل. شوفوا كيفاش راهي، شوفوا كيفاش راهي تلصق. دوكا نبداو نرفدوها، نرفدو ماشي نعجنو. نسيو ندخلو فيها هذيك الفرينه هكذا. لاباط تنسوها هنا راهي خفيفه خفيفه، بالعقل بالعقل ندخلو فيها هذاك النص كاس اللي خليناه. شوفوا دخلت كامل الفرينه، دخلت كامل، شوفوا دخلت كامل. شوفوا لاباط كيفاش راهي، شوفوا فيها، شوفوا ما طريه بصح ما تلصقش. كنت تشوفوا. نجيب بول هذاك تاع الفرينه، درت له شويه زبده ونديرها لداخل باش ما يلصقليش. نغطيها مليح ونخليها ساعه، ساعه ونص، 2 سوايع حتى تتنفخ كامل، حتى تخمر تري بيان. هاي الكلابات تاعنا خمرت، شوفوا هاي لك كيفاش راهي سوبل. واش نقول لكم، درت لها شويه فرينه من التحت. نسيو نحلوها كاري. دوكا عندي هنايا 2 مغارف ماكله زبده، و3 مغارف ماكله سكر. درت السكر الماغو، كنت تشوفوا. نزيد عليهم 4 مغرفه تاع لا نوا دو مسكات، جوست الطيب، 4 مغرفه جوست الطيب قاصحه. والقرفه ندير
هذه ترفد لي نص مغرفه قهوه، ندير 2 مغارف قهوه صافي 4 هكذا، وحده 2. نخلط كلش كيف كنت تشوفوا الميلونج. دوكا نجي هنا ندهن هذيك القرفه والزبده بارتو. من بعد نجي هنا عندي عسل اسود، عندكم العسل هذا الكحل ديروا به، ما عندكمش ديروا العسل نورمال، بصح هذا ça donne du goût et ça donne de la couleur. بعد نجي هنا ونرمي لها هكذا واحد 2 مغارف. دوكا نبداو نلويو، نقوها تري بيان. دونك انا جبت السنيوه، شوفوا راني حنقسمها على 2، نص كي يطيب ندير له السكر ولا كريم من الفوق، والنص هذا ندير له لا كراميل من التحت. صافي غادي حندير 2 موديل. نقطع ابوبري 3 سنتيمتر. شوفوا كيفاش تجي لاباط خفيفه، كتشوفوا خفيفه تري مانيابل. هامليك نغطيهم ونزيد نخليهم 15 دقيقه 15 مينوت واحد اخرى قبل ما نحطهم في الفوغ. اون فا فيغ لا دوزيام مواتشي. جبت ان مول غون، وهنايا شوفوا في لا كراميل درت 2 مغارف ماكله ماشي معمرين زبده، و3 مغارف ماكله سكر اللي هو المارون البني، ودرت مغرفه ماكله عسل هذاك الكحل، ودرت فنجال لا كريم فريش. حنا هنايا نخدمو بلا كريم ليجير. الوغ هذا واش ندير له، نديروه هنا في لو مول وندير عليه شويه جوز، فرشت لا كراميل ودرت فوقها الجوز. دوكا هايك الاولانيه نديرها في الوسط. شوفوا كيفاش درتهم، نزيد نغطيهم ونخليهم يخمروا 15 مينوت كيما الاخرين وندخلوهم في الفوغ. ولا دوزيام نديروها افيك لا كريم اي دو سكر. الوغ هنا واش درت نص باطه تاع فيلادلفيا، ندير عليها نص كاس سكر كلاص، نص كاس نحطو في الصفايه ونصفيه. ندير لهم كنت تشوفوا الفنجان ديالي عمرته حليب بصح جبونس با نكملو، ندير نص ونخلط. جي يوتيليزي الفوي. هنا ندير قطره لافاني غير باش نحي ريحه الحليب، قطره لافاني. تشوفوا كاش تجي ما خفيفه ما ثقيله. هايلك شوفوا كيفاش زادو خمروا هادو 15 مينوت، خليتهم 15 مينوت. دوكا ندخلهم في الفوغ 175 دوغري 175 درجه 20 دقيقه 20 مينوت. ما تغفلوش عليهم يطيبوا تمتم. شوفوا راهم طابوا، شوفوا من التحت كيفاش طابوا، ريغاردي كيفاش يجوا ايبونجي. شوفوا كيفاش يتحلوا وحدهم، شوفوا كيفاش يتحلوا وحدهم. فوايي شوفوا كيفاش طابوا. ريغاردي كيفاش راهم ايبونجي. نديرو لهم لا كريم اللي درنا. وهنا عندي شويه لوزي فيلي محمر دير لهم الفوق. شوفوا الاولانيه كيفاش جات، هذه تاع لا كريم. دوكا نخرجوا الدوزيام تاع لا كراميل. شوفوا كيفاش جاو شابين. دوكا هايليك تاع لا كراميل. شوفوا كيفاش جاو معسلين من الفوق بلا كراميل. هايي بسم الله. نحط وحده هنا
نحلو تاع لا كراميل تولي باش طابت تاع لا كراميل. Regardez, c'est beau, non? Trouvez pas que c'est beau. La recette elle est très facile, ما فيهاش حاجات كبار. سيوها وقولوا لي واش رايكم، كتبوا لي كومونتير. انا دوكا سهرانه في الليل بصح راني رايحه ندير قهوه. ريزيستي، désolé. Je vous laisse la prochaine vidéo. Bye bye.